مرحبا بكم البنات، كي دايرين؟ اليوم غادي نقدم لكم كعكة ساهل. اول حاجه كنضيفوها هما 3 ديال البيضات، كاس ديال السنيدة، ملعقه صغيره او رأس ملعقه من الملح، نطربوا المكونات مع بعضياتها. تخلطوا المكونات من بعد نضيفوا لهم المكونات الاخرى. من بعد ما ضافوا المكونات اللي خلطنا كنضيفوا لهم كاس ديال الزيت نباتية وملعقة من حامض محكوك، نضيف كأس من الماء وملعقة من الخل، ممكن الخل أبيض ممكن الخل عادي، يعني بحال المهم الخل. بعد ما خلطنا المكونات ضفنا لهم ممكن تضيفي كيس من سكر فانيلا او لا فانيلا سائله، ومن بعد ضفت عليه كاس ديال الدقيق وضفت عاوتاني كاس اخر، يعني كأسين من الدقيق. بعد ما خلطت المكونات ضفت لهم 2 أكياس من الخميرة، الوزن ديالهم 8 غرام، يعني 16 غرام. خميرة الحلويات أو بيكين باودر، من بعد وجدت ليمون ديالي درت فيه الورقات ديال لي مادلين او كاب كيك، صافي كنعمر كويعطات. من الاحسن انكم ما تعمروهمش، حيت انا هاد الاولين عمرتهم. افضل توصلوه يعني نصف عند النصف او تحبسوا، حيت الا كثرتو غادي يعني هكا صافي البركه باش ما يفيضوش بزاف. بعد ما عمرت الكويطات ديالي كندخلو الفران بدرجة 180، ومن بعد ما دخل المول الفران يعني كنديرو لتحت، من بعد كنديروه الفوق ملي كيطلع. دزت للتزيين طربت هنايا الكريم شونجي، يعني درت هولالا، درت واحد الكميه. ممكن ديري كريم شونتي الغبره
حتى هي ممكن، لكن هذه كتضيفي معها واحد الكاس ديال الحليب. بعد ما درت يعني الكريمه ديالي في الثلاجه وبردات، من بعد ما خرجوا لي كابكيك ونزينوهم بحال هكا. كديري الكريمه في شي بوش، ولا ما متوفر البوش ممكن ديريها في شي بلاستيك اللي متوفر عندك ممكن تستعمليه. بعد زينيهم اي حاجه متوفره عندك. وشكرا على المشاهده.